في ناس ديل رجال كيف، ارجل مني ومنك، خلوا امهاتهم وهناك بلد محروقه، ما قالوا نمشي، قالوا السودان كله. ده ما عجبكم انتوا طبعا، لكن الجقجقه جقجقه زي الجقجقه يا صاحبي، حلة الجقاجق يا صاحبي، كوارع يا صاحبي. ناس كلها جنوب كردفان كله بقول لك مشتركه فوق. اخواننا في الحركه، شرفاء الحركه الشعبيه الان بينضموا للمشتركه. مناطق لسه ما خشت السيطره بالتليفونات يا صاحبي، جعفين ناس شغاله شغل تحت، امور طيبه يا صاحبي. وكذلك في غرب كردفان، يعني شرفاء غرب كردفان من ابناء الحوازمه، الشرفاء من شرفاء المسيريه، من شرفاء البديريه والحمر وكل المكونات الموجوده في غرب كردفان. الان كلهم لافين الكدمول صاحبي، بنقول لك النهود شبيك لبيك نحن بين يديك جايين، بس الجماعه جايين طبعا في النهود عندنا قوه الان جاهزه في الدبيبات دبيبات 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 دي ما خلاص يا صاحبي انتهت. انا ما عارف يعني حقيقه بتوجع دي، بعدين الدبيبات دي حطر لها فيديو شكله كيف، بس انا راجي يوم انه نرفع الدبيبات دي، عندنا فيها شغل خاص طبعا، وان شاء الله بيتم في خلال الساعات القادمه او الايام القادمه بمشيئه المولى عز وجل. بس داير تطلع فيديو المره دي هتقول ان الدبيبات شنو. انا راجيها طبعا زي ما كان استفزت اهلنا في الدبه، ومره طبعا هي ما معدبه يعني نرد كده، لكن طبعا احترامنا لاولاده ولنسبانا كده نحن ما قاعدين نهبشها يعني، فهمت؟ مهما يكلف يعني. فانا داير اعرف لما الدبيبات دي تكون في يد القوات المسلحه، وهي هسه يعني 80% في يد القوات المسلحه، الحمد لله رب العالمين يعني. كويس؟ انا داير اعرف يعني المره دي هتطلع تقول ان الدبيبات شنو، بس الفيديو ده بعدين شيروا لي، ده اهم حاجه. لكن قبل ما شيروا طبعا جله بيجغمها ولدي جلال، جله يا صاحبي، جله للجغم ولا الفنيط، هيفنط لك فنيط كده يخليها شفتها تتكيف. بعدين انت قاعده ترجع، كلمتك انا وانا ما قاعد اكذب، والله ما قاعد اكذب، ما بكذب نهائي ولا في والله شغل عمل، والله برضه حقيقه. كن كوركو وحسلوا ونبذوا الجيش ويقفوا مع البتاع، لا كذب كذب بح. هاي طيب الناظر ما دبو ماله؟ هل جرد اتصالات من الإدارة الأهلية الجنجويتية، تحياتنا لشرفاء الرزيقات من الضعين، ناظر ما دبو، موسى ما دبو أو عمر ما دبو أو ما دبو دي بس، هل اتصل لحكومة الخرطوم؟ نعم أيوة نعم نعم، جرد اتصالات والشروط كانت واضحة، سلم تسلم، بس ما في كلام أكتر من ده. لاقى الكاهن لا ما لاقى الكاهن، الحكومة ما حتى التراتبيا كده ما ممكن ما بيمشي للكاهن، هم إبراهيم جابر ذاته ما وصلوا لسه الكلام مع منو؟ لسه الكلام يتم مع حاكم اقليم دارفور التراتبية كده طبعا، لما يتصل بيقول لها اتصل لمني والله العظيم يعني ما ممكن طوال دريكت كده مما دبوا للبرهان، دي ما بتجي التراتبية. هيقول لي شنو يعني؟ هيقول لي اول حاجه الوساطه هتمشي لمني اركم منها طبعا، الفل مارشال حاكم اقليم دارفور مني اركم النايو حفظه الله. كويس. ونازل يا اخي انت ذاتك الله محمد طاهر بتجيبها وارمه خلاص. خليهم يا اخي. فهمتوا؟ فنحن والله ما ضدكم، سلم تسلم. سلم تسلم، نحن ما شغلنا ما بالسفروك، نحن جايين بالوطا. بالوطا عديل جايين. وشوفوا السنة ده قبل ما تبربروا الزراعة نحن بنبربركم والله. ده مش شهر 2، هاي 3 4 4، ده مش بنبربر الزراعة ل5 و6 نتوقع المطر، هاي نحن معكم توش. السنة ده التراب والمجين كله معكم، تربوا الفول سوا. ها، نجنكبو سوا، ها، نمجنو سوا. الفول ما بيتمجن، لكن العيش بيتمجن. بعدين يعني الناس ذاته تمجن الماريكا يعني، والله العظيم. تحياتنا لاهلنا في كردفان وغيره. ايوه، احنا ناس دارفور دي زي شوية كده، الماريك ده عندنا معه شغل. طيب، الجبوري وين؟ نعم، الجبوري الان خلاص يعني، خلاص يعني، خلاص، انا بقول لك خلاص يعني، خلاص في نهاياته يعني. نجيب محمد علي دقيقة ده عشان مكتبه يا جماعه، وبعد ذاك انا نكمل كلام. محمد علي وينه؟ محمد علي طبعا ما قدم، يكون قاعد في المكتب. اوه، حجين زيك.